طيب المرة دي بقى هنبدأ نخش في تفاصيل الباكجز. هنبدأ نعرف نعمل باكج ازاي وايه التايبس بتاعت الباكجز الموجودة في روس 2. لو حد جاي من باك جراوند روس 1، فالباكجز هو عارف ان هو يعني في كوماند ثابت بنعمل بيه الباكج وبندي الديبندنسيز وبنحط الباكج نيم. في روس 2 الموضوع مختلف شوية، لان احنا عندنا 2 types of packages. عندنا بايثون باكج وسي بلس بلس باكج. يعني لو جينا بصينا كده هنلاقي عندنا الروست ورك سبيس بتاعتنا والاس ار سي. جوه الاس ار سي ممكن يبقى عندي سي بلس بلس باكج او بايثون باكج. طيب المين ديفرنس ما بينهم ايه؟ الفرق الاساسي ايه السكريبتس او ايه النودز اللي انا احطها جواها، هل هي سي بلس بلس نود ولا بايثون نودز؟ ففي حالة السي بلس بلس باكجز هي مين اللي موجود جواها؟ سي بلس بلس نودز. تمام. البيلد سيستم بتاعها هو الامنت سي ميك. فهو بيلد سيستم معمول عشان او مينلي معمول عشان السي بلس بلس اكسكيوتابل فايلز او سي بلس بلس نودز. يعني البرفورمانس بتاعها اسرع لان دي سي بلس بلس باكجز، فبالتالي هيبقى موجود جواها نود سي بلس بلس. فمعروف ان البرفورمانس بتاع السي بلس بلس اعلى، يعني لان او السي بلس بلس فايلز عموما اسرع لان بيحصل لها اكسكيوشن. تمام. ويطلع لي اكسكيوتابل فايل وبعد كده انا بران الاكسكيوتابل فايل ده، على عكس البايثون بيبقى فيه انتربريتر، ما بيبقاش فيه كومبايلر يكسبورت ليا فايل. تمام. زي ما كنا بنقول السي بلس بلس باكج هي البيلد سيستم بتاعها هو امنت سي ميك. تمام. طبعا سريعه. الديفلوبمنت سبيد بتبقى ابطأ طبعا لان انت بتتعامل مع سي بلس بلس فايلز، فزي ما هي كويسه في الران تايم، هو في الديفلوبمنت بتبقى بطيئه لانك كل ما تعمل اي ابديت في الفايل بتاعك في السي بلس بلس فايل بتحتاج تخلي الكومبايلر يكمبايل الفايل تاني، يعني السي بلس بلس فايل تاني. تمام. فطبعا ده بيبقى بطيء شويه في حته الديفلوبمنت، انت بتاخد وقت عشان كل اي ابديت صغير بتعمله لازم تعمل بيلد تاني، على عكس البايثون. البيلد سيستم او البايثون باكج البيلد سيستم بتاعها هو امنت بايثون. تمام. البرفورمانس بتاعها سلور، دي مكتوبه هنا غلط. تمام، هنصلحها، دي المفروض سلور. الديفلوبمنت سبيد بتاعتها فاست. تمام. ليه؟ لان زي ما قلنا هي بيبقى فيه انتربريتر مش كومبايلر، فبالتالي مجرد ما بعمل edit انا بران على طول. تمام. edit and run cycle.